مساء الخير البنات. اليوم غادي نشارك معكم انا واسراء واحد الفيديو زويون غادي نديرو فيه واحد البيتزا سريعة دغيا كتوجد. غادي نبقاو مع اسراء باش تقول لكم المقادير. مساء النور البنات الحبيبات ديالي، نتمنى هذا الفيديو يكون خفيف على قلبكم. اليوم جيت نشارك انا وماما معكم بيتزا سريعة. كنحتاجو فيها الزبدة، كنحتاجو فيها ال fromage، وكنحتاجو فيها اللوكوس، وكنحتاجو فيها مطيشه، وكنحتاجو فيها الشوفان والبيض. La pâte غادي نخدموها بالشوفان والبيض باش غندهنو سميتو. الزبدة غندهنو بها المقله باش ما تلصقش لينا la pâte ديال الشوفان. كيف قالت لكم البنات اسراء، غادي نحتاجو الشوفان مع البيض هو باش غنديرو la pâte ديالنا. غنحتاجو مطيشه صوليس، غنحتاجو الطون، غنحتاجو ال fromage mozzarella ولا هذا ال fromage الاحمر، غنحتاجو الزبدة باش غادي ندهنو المقله باش ما تلصقناش la pâte ديالنا. بقاو معنا البنات، انتم غادي تشوفوا معنا. وفيها الزيتون حتى هو، غادي تجيكم بيتزا سريعة ودغيا كتوجد للوليدات، كتعجبهم وفي نفس الوقت صحية. بقاو معنا ما تمشيو فيه. كيف كتشوفوا معنا البنات، حنا دهنا المقله بالزبده باش ما تلصقش لينا la pâte اللي بغينا نخدمو اللي درنا فيها البيض والشوفان. هانتوما غادي نرميو نصف الكمية. بقاو معنا البنات، نخليوها حتى تطيب. غادي نغطيوها. هانتوما كيف كتشوفوا ها هي، غنغطيوها حتى توجد باش نقلبوها عاد نديرو فيها القوام الاخر. كيف ما كتشوفوا البنات، من بعد ما طابت من تحت غنديروا لها هكا، ندهنو مطيشه. خاصها دهنها كاملة باش تعطي مذاق بنين ورائع جدا. شوفوا معنا البنات كي دابا كي ولات زوينة من بعد ما طابت وقلبناها. شوفوا وغنزيد عليها الفروف طون زعما. نتوما البنات هادشي راه كيبغيوه الوليدات الصغار، دغيا تيوجد في متناول الجميع، شي حاجة اللي بسيطة وسهلة وفي نفس الوقت صحية. حتى اللي ما كيبغيش ياكل الشوفان هكاك، الوليدات الصغار اللي ما كيبغيوش ياكلوا الشوفان هكاك، هذه هي الطريقة باش يستافدوا منه. تشوفوا معايا دابا، انا عندي هاد اسراء هادي راه ما كتاكلش بزاف الماكلة. ومن بعد ما درت من فوق الحوت غندير له شوية الزيتون مقطع. غنزيدو ليه الفرomage. كيجي بنين جدا، رائع رائع بزاف. حيت انا هاد الاكلات اللي كيعجبوني وماما الله يخليها لي كطيب لي اللي بغيت. هانتوما البنات غنغطيوه دابا ونخليوها توجد. هانتوما البنات النتيجة النهائية، شفتوا كي كتجي صراحة هائلة وصحية. هانتوما ديك الكمية ديال 5 د البيضات و3 د المعالق كبار ديال الشوفان عطاتنا 2 بيتزات. هانتوما البنات ملي طابت. غنحيدها دابا من المقله. حنا حصلنا على جوج بيتزات سريعين بزاف بزاف، غزالين وبنانين وصحيين وكيبغيوهم الوليدات. بالصحة والراحة. ولا فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا على المتابعة، ونتمنى البيتزا ديال اليوم اللي قدمت معايا اسراء تعجبكم. بالنسبة للبنات اللي كيبغي la sauce algérienne كيديرها معاهم، اللي ما تيبغيش كل واحد والذوق ديالو. ونتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا، وبالصحه والراحة. مرحبا بكم.